اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا على خير. Alors الجديد ديالنا في les services د رمضان، تعدلت عليكم هذا العام شويه. Alors كاين هاد le premier service كيجي en rouge، service لي غزال بزاف. شوفوا لي la soupière ديالتو كيفاش كتجي كبيبره، la finition ديالتو غزاله. Voilà، كيجيو الزليفات ديالو فحال هكذا، زليفات ديالو vraiment كبيبرين. هادي l'assiette la moyenne وهادي l'assiette الكبيره. Voilà، كيجيو فيه حتى les mugs حتى هما. Voilà، donc service اللي تستعملوه لرمضان، وحتى فاش يسالي ان شاء الله رمضان تلقاو زعما يتماشى لكم. Voilà، وهادو les tasses à café انا ماتشيتو لكم مع les ménagères en noir. هو يجي معاه اي حاجه، les ménagères en rose gold، en doré، اي حاجة تجي مع هاد le service. Voilà، donc هذا le premier كيجي فحال هكذا en rouge، وهذا le deuxième service. شوفوا لي هاد الجمال، الناس اللي كيبغيو شي حاجة اللي تكون خفيفة ظريفة و cute. شوفوا كيف ما قلت لكم، les bols ديال هاد les services كيجيو كبيبرين. Voilà، هادي l'assiette المتوسطه، وشوفوا لي هاد l'assiette الكبيرة كيفاش كتجي غزاله، كيجي فيها غير le doré. عجبتني هاد l'assiette بزاف. La soupière كبيبره، حيت كاينين des services اللي كيجيو les soupières ديالهم صغارين. Voilà، كتجي فحال هكذا، même pour offrir شي حاجة اللي زويونه. وكيف ما قلت لكم، يمكن لكم تدخلوهم lave-vaisselle sans problème. Donc service اللي كتلقاو فيه كلشي، تحطوا la table ديالكم، ماشي كل حاجة من قنيته. هذا موديل واحد اخر في les services د رمضان. شوفوا لي شحال غزال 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 غزال، le thème ديال رمضان. Voilà، كيجي فحال هكذا، هذا الطبيسل المتوسط، الطبسيل الكبير، vraiment modèle غزال، كيجي فيه le doré و l'argenté. وكيف ما قلت لكم، يمكن لكم تدخلوهم lave-vaisselle sans problème. كيجي فيه الماك ديالو، كويسات الكافي، و la soupière كتجي vraiment كبيبره. شوفوا لي شحال غزاله. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو les services مع les bols ديالهم، كتبقى حتى هذه فكرة اللي زوينة بزاف. Donc soit تستعملوا معاه ال saladier ب les bols ال gâteau، او لا الا احتاجيتو زليفات بحال مثلا رمضان ولا هذا، كيجيو معاه. ما كيبان لكم، يمكن لكم تحطوا فيهم الكاطو فحال la collection ديال الاميره، يجيو فحال هكذا، او لا الا بغيتو تحطوا فيهم une petite soupe، voilà، رمضان، soupe de poisson ولا، كيمشيو مع les cuillères ديالهم و la louche. Vraiment زعما شي حاجة اللي معتبره، انا حمقوني. Voilà، دخلنا هاد le modèle جديد، وشوفوا تبارك الله حتى هو شحال غزال. Vraiment زعما هاد les services كيجيو très très chic، modernes، واهم حاجة هو le prix، كيطيحوا بثمن اللي جد جد مناسب. Donc هادي فرصة للناس اللي بغاو يبدلوا شوية في les services اللي عندهم في الدار. وحاجه اخرى، كيمكن لكم تدخلوهم lave-vaisselle. Voilà، donc كيمشيو soit 18 pièces او لا 36 pièces كيف ما بغيتو. شوفوا لي les assiettes كيفاش كيجيو حلوين وزوينين. Service الكبير، alors voilà كيفاش كيجي، هنا غادي يبان لكم حسن. Donc هذا هكذا كيمشي، ستة طباسل الكبار، ستة متوسطين، ستة صغارين، en promotion. Vraiment profitez. كاينين الناس اللي كانوا خداو 18 noir وكيساينو ياخدو 18 rouge. Voilà، شوفوا تبارك الله شحال كيجي غزال. بالنسبة le service noir، بزاف بيكم اللي كيعجبكم، vraiment profitez، حيت فيه واحد la promotion اللي زوينة بزاف بزاف بزاف. Voilà، donc يمكن لكم تاخذوه soit 18 pièces او لا 36 pièces كيف ما بغيتو. وسهلا، j'espère que vous allez bien، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا لي التفركيس اللي دخلنا جديد. Donc عاودنا دخلنا لكم un service noir، وتبارك الله la qualité ديالتو غزاله بزاف. يمكن لكم تغسلوه في lave-vaisselle sans problème، porcelaine fine، وتبارك الله غير في الهزة ديال l'assiette كتحس زعما ب la qualité ديال les assiettes. Donc يجي فحال هكذا، 18 pièces، 6 grandes assiettes، 6 moyennes و 6 petites. Voilà، شوفوا لي هاد les petites assiettes à gâteau شحال غزالين. حتى هكذا فاش كنبغيو نحطو الكاطو، شوفوا مع les petites cuillères en rose gold، يتماشى مع les ménagères rose gold ويتماشى حتى مع les ménagères noires. Donc بالنسبة للناس اللي غادي يسولوا، les porte-théières مع sous-théière ديالهم 130 درهم. Donc كتجي هكذا القبيطه ديال البراد مع sous-théière ديالها. واخيرا وجدوا لنا les sets de table، بزاف بكم اللي كتساينوهم. Alors كاينين disponibles في deux couleurs. عاودنا وفرنا لكم le beige اللي كنت déjà partagيت معكم المرة الفايته، وبزاف بكم اللي طلبتوا لينا le noir. Donc voilà le noir هكذا كيجي، وشوفوا تبارك الله مع les détails en doré شحال كيجي غزال. تقريبا كتسولوا نفس الحاجة بالنسبة لل service noir، يمكن له يتماشى مع les sets de table noirs، voilà، مع des ménagères dorées هكذا باش يكون le rappel مع le doré، او لا كذلك يتماشى مع les sets de table beige. En tout cas انا من بعد غادي نخلي لكم les photos ديالو مع les deux. Bonjour bonjour، كنتمنى تكونوا على خير. Alors la nouveauté، des carafes individuelles كيجيو في la table، غزالين بزاف. بالنسبة لهاد les petites carafes هادو، الزاج ديالهم غزال، ماشي داك الزاج اللي كيجي مضبب، اللي كتغسلو كيجي باهت، اولا اللي كيجي رقيق. Vraiment الزاج ديالهم غليظ، كي garder la brillance. Voilà، كيف ما كيبان لكم في la vidéo، وكيجي كتجي فيه هاد السينتا en doré، vraiment غزالين بزاف بزاف، كيجيو في la table من داكشي. هذا l'autre modèle كيجي فحال هكذا، حتى هو تبارك الله كيجي غزال، وكيجي في الجنيبات ديالو فحال موج. Après غادي نخلي لكم القياس ديال كل حاجه. وهذا le deuxième modèle en noir، mais هادو كيجيو gravés، كيجيو منقوشين ونقيشه ديالتهم غزاله moderne. هادو des ménagères inspiration Zara Home، و vraiment هادو كتحسوا بهم تقيقلين. دابا غير la cuillère في القبطه ديالها كتحسوا بها تقيقله. وكيجيو حتى هما في la boîte ديالهم 24 pièces، 6 de chaque، حتى مع le service noir. Voilà، كيمشيو معاه من داكشي. بالنسبة les ménagères sont de retour، donc كلشي disponible. Donc كاين les rose gold simples، les dorés simples، les rose gold اللي كيجيو منقوشين، و les dorés اللي كيجيو منقوشين. Voilà، بالنسبة les ménagères 250 درهم، كيجي فيهم 24 pièces، 6 de chaque، en acier inoxydable. Donc ستة الفراشات، ستة les couteaux، ستة المعلقات كبارين و ستة ديال المعلقات صغارين.